لك عيني بس باوع لي باع، اطبخ لك وهاي وما ادري شنو. شو الفيديو ما تخلي متابعة ليش؟ يلا شو ليش؟ بس بالاخير ما تخلي متابعة، يعني ليش ليش؟ ليش؟ اسف بعد ما اعيد. جدرية ما مثقفين شوية، هواي غرقها زيت. خليني كان ها هسه احمس موتها تموت من احترق هذا بصل من ها. اسمع لي شوي هواي، خلي لحم من ها حمسه، نص خاشوقة صغيرة بهار لحم، شوية ملح. هسه شيل اللحم. اي دعابة عندكم تجيبوا من الحديقة شي، احكي شي للجمهور. خلي ملح، نص خاشوقة بهار لحم، هم خلي زيت، خلي زيت وشيل، خلي زيت وشيل. هي شنو؟ نو بالاخير ما يخلي، ها ما يخلي شو اسمه هو هذا متابعة. خاف اقول follow تقولون هذا مثقف. خلي الفطور، وهسه خلي التمن، خاشوقة ملح ونص خاشوقة بهار. عيني بس باوع طش مصلاي مفول.